بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं उपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم إني أسألك بعدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك وبنور وجهك ومبلغ علمك وغاية قوتك وبسط قدرتك وحقيقة شكرك ومنتهى رحمتك وبإدراك مشيتك وبكلية ذاتك وبكل صفاتك وبتمام وصفك ونهاية أسمائك وبمكنون سرك وبجميل سترك وبجزيل برك وبكمال منك وبفيض جودك وبتشديد غضبك وبسابق رحمتك وبأعداد كلماتك وبغاية بلوغك وبتفريد فردانيتك وبتوحيد وحدانيتك وببقاء بقائك وبسرمدية آفاقك وبعزة ربوبيتك وبجباريتك وبحمدك وبمجدك وبعطفك وببرك وبإنعامك وبإحسانك وبحقك وبحق حقك نسألك اللهم أن تجعلنا شفاء ومخرجا من الهموم والغموم والوباء والبلاء والفناء وجميع الآفات والعاهات في الدنيا والآخرة وبحق كافها يا عين صاد وبحق طه وياسين وبحق حميم عين سين قاف وبحق إنا فتحنا لك فتحا مبينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك وبنور وجهك ومبلغ علمك وغاية قوتك وبسط قدرتك وحقيقة شكرك ومنتهى رحمتك وبإدراك مشيتك وبكلية ذاتك وبكل صفاتك وبتمام وصفك ونهاية أسمائك وبمكنون سرك وبجميل سترك وبجزيل برك وبكمال منك وبفيض جودك وبتشديد غضبك وبسابق رحمتك وبأعداد كلماتك وبغاية بلوغك وبتفريد فردانيتك وبتوحيد وحدانيتك وببقاء بقائك وبسرمدية آفاقك وبعزة ربوبيتك وبجباريتك وبحمدك وبمجدك وبعطفك
وببرك وبإنعامك وبإحسانك وبحقك وبحق حقك نسألك اللهم أن تجعلنا شفاء ومخرجا من الهموم والغموم والوباء والبلاء والفناء وجميع الآفات والعاهات في الدنيا والآخرة وبحق كافها يا عين صاد وبحق طه وياسين وبحق حاميم عين سين قاف وبحق إنا فتحنا لك فتحا مبينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك وبنور وجهك ومبلغ علمك وغاية قوتك وبسط قدرتك وحقيقة شكرك ومنتهى رحمتك وبإدراك مشيتك وبكلية ذاتك وبكل صفاتك وبتمام وصفك ونهاية أسمائك وبمكنون سرك وبجميل سترك وبجزيل برك وبكمال منك وبفيض جودك وبتشديد غضبك وبسابق رحمتك وبأعداد كلماتك وبغاية بلوغك وبتفريد فردانيتك وبتوحيد وحدانيتك وببقاء بقائك وبسرمدية آفاقك وبعزة ربوبيتك وبجباريتك وبحمدك وبمجدك وبعطفك وببرك وبإنعامك وبإحسانك وبحقك وبحق حقك